عندكم الوقت، حنا باقي عندي انا الوقت لحقاش غنخدم هاد العشيه، باقي عندي الوقت. كيفاش كان كيعاملك الراجل، وشكون هذا الراجل، تصاور صيفطتيهم ليا، فيديوهات صيفطتهم ليا. هاد السيده ما كتهضر صريحه، صيفطت ليا تصاور ديال زواجها الاول والراجل شحال بينه وبينها، وصيفطت ليا تصاور كيفاش هي محروقه وكيفاش هادي وكيفاش هادي وكيفاش هادي وكيفاش هادي. ما نحرقوش العنوان ديال القصه، اجيو تسمعوا الزوجه شنو دار فيها الراجل الاول بسبب اختها وراجل اختها هما اللي زوجوها، وتشوفوا تاني الزهر ديالها تاني ملي جات تبدل تاني، تشوف الراجل الثاني. المهم ما غاديش نديروا العنوان، ضربوا لنا في الشاشه وبارطاجيو لينا وخليو الناس يستافدوا من هذه القصه ديال هاد الزواجات اللي كيزوجوا الناس اللي كبر منهم او ما كيعرفوش، او كيشوفوا عنده الدار الفيلا ولا عنده هذه ولا هذه وما كيعرفوش السيد واش حمق ولا بسيكوباط ولا هذه. انا خوتي كتصعصبوني. ضربوا في الشاشه وبارطاجيو وخليو الناس يستافدوا. شكرا هدى. ضربوا في الشاشه وبارطاجيو، ماشي ليا انا، للناس يستافدوا، الوالدين اللي كيمشيو يبيعوا ولادهم، يبيعوا بناتهم باقا صغار، العائلات. شكرا رجاء حبيبتي، شكرا. العائلات اللي كيمشيو يزوجوا بناتهم، يشوفوا واحد عنده الدار على 3 طاج وهذه وانت واش اختي عرفتيه وكبر من بنتك مع ب 30 عام، راه عيب وعار، عيب وعار. لان ما تقولوش لي لا الفرق ما كاينش 30 عام. شوف 30 عام راه فرق كبير ما بين وحده. شكرا مريم حبيبتي. 30 عام كاين فرق. شتي 15 عام راه ماشي هي 30 عام، و10 سنين ديال الفرق راه ماشي هي 30 عام، و5 سنين ديال الفرق راه ماشي هي 30 عام. 15 عام اييه ندوزوها بجغمه الماء، 10 سنين ندوزوها بجغمه الماء، ولكن ملي كيكون الفرق بين 30 عام هنا زدنا فيه. المهم تبداي معنا على بركه الله، ندرقوا النمره ديالك ولا نخليوها؟ شوفي انت حتى الاخر وعاد هذيك الساعه. المهم يلا أنا عندك الريزو ماشي ما يقطعش الريزو، ما يقطعش مزيان الريزو عندك ياك؟ ما عرفتش انا، ما عرفتش انا درت الكونيكسيون. يلا اوكي، يلا بسم الله توكلنا على الله. ضربوا في الشاشه وبارطاجيو وجيو تسمعوا القصه ديال هاد الاخت هذه اللي انا اثرت فيا بزاف. هاد القصه هذه واه يلا عاودي من الاول، من داكشي اللي عاودتي ليا عندك تنساي. واخا انا الثالثه خوتي، العمر ديالي دابا 29 عام، وهديه يعني ناس مسكين درويش ديالنا خدام دراعو. حنا تربينا في الدار ديال التراب ديال الناس. فاش درت 16 عام حبسوني من القرايه. ملي حبست من القرايه بقيت جالسه في الدار، وكان جاب اختي، جاب خالو كان في الارمي، كان يعني عنده رتبه كبيره في الارمي، وخرجوه من الخدمه قبل من الوقت حيت قالوا كانت عنده شي حاجه في الراس. ملي جابوا لي عيطوا لي عند اختي اجي تشوفيه. ملي مشيت عند اختي انا وامي بجوجنا، ما كاين لا با لا حتى شي واحد، انا وامي مشيت عند اختي. باش شفتو قلت اختي هذا ما عجبنيش. اختي شدت الصباع وعطاتو ليا في وجهي، قالت لي هاكي. انا كون لقيت نبدل كون انا بدلت. كان عقل نهار ديال 3، شفتو بنهار ديال 3 مع العشيه جا، خفت منه ما نكذبش عليك. صافي بقات عليا اختي، انا كنت صلاحني نبدل بدارو، ما عمرو ما مجوج، كلشي باقي جديد، كلشي باقي فاعل. انا ما خصنيش، ما بغيتش. المهم راجل اختي شد الوالده، انا الوالده ديالي مسكينه خصها غير الراحه ديالنا. قال لها الوريقات ديالو بلا بيتيال ما يخصها ما حتى شي خير، الدار بوحديتها ما لها عكوزه لا لويسه لا حتى شي حاجه. امي قالت لي سمحي شحال عندك داك الوقت؟ سمحي لي باش الناس يفهموا شحال عندك داك الوقت. انت 16 عام هو شحال فرق بين 30 عام ياك 25 عام؟ قولي في الاواخر، قولي كانت عنده 50 عام. 50 عام وهي 16 عام. زيد كملي كملي اختي. صافي عاد هادشي باش يعرفوه الناس. ضربوا في الشاشه خوتي بارطاجيو باش نلخص. شفتو ثلاث هضري بالجهد باش عليا الخاتم. شفتو ثلاث لا باش عليا الخاتم. كلشي مشت الجمعة عندي الحنة، ونهار ديال السبت عندي العرس. شفتو 3 باش عليا الخاتم، الخميس كلشي وجد، الجمعة الحنة، السبت العرس. باش هزوني اختي شي سر طاح عليا اختي، واش غير ما تخليش شي سر طاح عليا من عند الله، واللي شافني كيقول اولا غصبوها راه شفتك انايا جوجوها. باش هزوني في العماريه كنقول قلت راهي اللي هزني في العماريه خويا، سير صافي ديوني سير
قربي راه الصوت كيمشي وكيجي. قربي كما كنتي في الاول باش بديتي تعاودي ليا. صوتك راه بعيد شويه كيمشي ويجي. ملي كنبقى نعاود اختي راه كتجيني بحال هذا الصحه ديالي كامله. غير عاودي عيب شويه عليك اختي. شفت غدايت كلشي مجموع مع بعضياتو. نهار ديال العرس اختي واش غنقول لك انا بهذا الصريح العباره كون خسرني شي واحد على برا كنت كرفس عليا شي واحد على برا وما بناتش معاكاش بهذا المعنى هذا. كون خسرني شي واحد على برا اللاج ديالي من اللاج ديالو وما نعسش مع داك السيد. المعاشره ديال الكلاب لدرجه بقيت اموراجي مع انني اموراجي كيزيد كيمارس معايا. من السيمانه الاولى ما تبكيش يعني حلي على هذا المصطلح هذا. يعني الا نوض في الاول ما كيزيدش يكمل كيجي بحال كاين بهذا المعنى هذا. نفس اختي واش راه يومين الاولى نفس ضربني بالترفيقه ما بقاش تعري ما بقاش تكبي ما بقاش تفعلي نفسي طويل الشجر ما تبقايش تحل ليهم. قلت له صافي واخا قلت له الحاج واخا حنا كنا كنقولوا الحاج بحكم انه حاج زاير بيت الله. هي هذيك اختي بشرى وصلت 7 ايام الوالده مسكينه تقدات كلشي بحال العادات ديالنا. جات باش يديروا ليا قالك الحزام جات باش يديروا ليا الحزام كيحزموا العروس نهار 7 ايام باش نوض الشقه. فجات شافوا الوالده ديالي بقى غير كيسد في البيبان وكيخبط من النوم. انا ما كاين عندي حتى شي واحد انا ما كنبغي حتى شي واحد يجي عندي انا ما كنعمرش الدار انا باغي ندي مرتي ونسافر. امي بديك الفقصه مسكينه جاها السكر الماكله كي طيبتها وكي كديتها بقات تما كي والله اختي بشرى ما داكتها ولا هودت لها من كرشها لغات لينا الصباح بكري ومشات في حالاتها وبقيت انا كنبكي. هاد السيد هذا من سن يعني من 2016 حتى ل 2014 وانا كناكل الطاق وكنتعنف وكيمارس عليا من اللور الكتاب ومن كلشي بيدني في الدروج نطيب الماكله ما ناكلهاش. ملي كنحمل كنطيح بقى يضرب ليا بالداخل كرشي ومساحب مع واحد كان داك الحي اللي كنت ساكنه فيها كيهزني في البلاصه بحال ما كاين حتى شي حاجه ويرجعني. كنت 16 عام تكرفيسه ملي كنعيط على اختي كنشكي عليها كتقولي انت ما عندكش العقل سيري فهمي الراجل وتحلوني عليه وبقيت تبوسي فيه وبقيت ديري فيه وهيدير لك داكشي اللي خلاك اختي علاش تبقيتي ليا انا عادي انا صبري دابا يحيد داكشي. عيطت على امي تقولي امي ما عجبكش الحال وصبري يا بنيتي صبري ولي انت عرفتي وديري. امي مسكينه كتحضر على نيتها كنعيط على اختي هو اللي جوجني كنقول لها فلان فلان شوف اخويا شنو كاين ما عندوش العقل وانت باقا صغيره وزوينه وهو ما كتجيه الغيره عليك. داز العام الاول اختي بشرى العام الثاني الثالث مبقيتش كنشكي على حتى شي واحد صافي قررت ما نشكي على حتى شي واحد ما كنت ما تبكيش صافي يجي العرس فوق مني وبالطاق وروينا كحله ويمشي في حالاته وما ندوش ندخل الطويط ونبقى نبكي. انا كنلخص دابا هاد المده هادي كنلخصها كتعقل واحد النهار بيتني في الدروج علاش حليت البالكون الحراره حليت البالكون بيتني في الدروج على ود البالكون حليتيه. غادي كنت انا فيها ديال ليطاج كان فيها السفل والكراجات ومكريه اللي فوق مني ومكريه الكارسونيير عنده الدار على 3 طاج كلهم مكريين وانتم الفوق ساكنين. كنا في الثاني في الوسطاني كان كيقول الجيران قليو بمرات يدخل حتى واحد ما يفعل كانوا كيخافوا منه الجيران ما يقدروش يتدخلوا ملي كان تيضربك. لا ما كان كيضربني اختي بوشا كان واحد الجار تحت مني كان شيفور ديال الطاكسي كان عنده طاكسي واحد المره لقاني في الدروج كيسمعني كنبكي وكنلبر الشتا كنضرب قال لمرتو طلعي هبطيها والله يلعن نخرجوا من هاد الدار هادي. ديك باش اختي فاش كنقول
لنا رحم والديك الحاج حل لي عافاك انا برد الحاج حل لنا رحم والديك. قال لي الكلبه خليك تما الكلبه. علاش هاد الكلبه هادي؟ حيت انا كنت مربيه واحد الكرنيش في الدار ديالنا، والسفره الاولى حتى نتزوج ما عنديش لاكارت. فاش مشيت باش نجيب لاكارت ديالتي الكرنيشه تعلقت بيا كتعنقني، ومن داك النهار ولدي كنتي عايشي مع الكلاب الكلبه حيت انت كلبه. الكلبه كيعنقوها الكلاب. هي هذيك داك الجار ديالي حط ديك الدخل اللي دخلت مع الباب اختي بوشرا كنسمع كذا بحال هكايا. عرفتي الجلده ديالتي كطير هضري بالجهد هضري بالجهد. الجلده ديالتي كطير من بلاصتها. ملي كنخرج اختي بوشرا كيجرني من الدروج، هو مطلعني وداك الجار كيشد يدو كيقول له الا نزلتي يدك دابا كيقولوا الخيانه الزوجيه لقيتك معاها منا صافي سميتو مرتو دخلاتو وطلعني اختي جرني مع الدروج من الدخله ديال الباب وانا كناكل الطرق. كتجي عندي مريض ما كنقدرش نفتح ليها الباب، وإلا كان هو فتح ليها الباب كيبقى جالس بيناتنا ما كنقدرش نعاود ليها. كنت مدبدبه كنت غليظه كي شفتي التصاور ديال اختي بوجا تولي جوج العواد تولي غليظه كنتي. 2014 اختي كنقول شنو كاين اخويا شنو كاين عاي صبري دابا ما بقى والو. وهو ولد الحرام سمحي لي ولد الحرام ملي كان كيشوف شي واحد كيجي عندي كيبقى عليهم هذه الصغيره ديالي هذه الحميمه ديالي هذه الحبيبه ديالي هذه كنعمرها بالخواتك ونعمرها بالذنوبات. كنتسنى شي خلاص كنتسنى شي هذا يجيوني ديك الساعات ما يكون بخاطرها. دابا حنا ما عاد كنتعرفوا على بعضياتنا وهي كتكبر ليا على يدي. انا اختي باش طيحت 4 ديال الكلش ما براسهمش طيحت كثرت الضرب كثرت الضرب. وملي كنطيح شي كرش ملي كطيح ليا شي كرش كيهزني بحال ما كاين حتى شي حاجه. نقول كلينيك اللي حدايا كيقول لي طاحت من الدروج راه كتجي واحد الدوخه ديال انا بحكم انا لا تونسيو كانت كطيح ليا. وصلت الألقاب شدي علاش انا كنبغي ننسى داك التاريخ الاول ديك الممارسه اول مره من النهار ديك الكويان كنلقى رمضان طيبت الفطور على ما حليتي في اختي بوشرا كنت كنخاف منه وباقا لدابا كنشوفو حق الله كيرجع لي داكشي بحال يلاه شفتو بحال شفتو يعني بحال ما داش ويلا هادي يعني بحال يلاه دابا كنهضر على هادشي هذا بحال كنحس بلي اليدين ديالو كيقيسوني هادي كلشي كيرجع ليا. وصلت 2013 كانت الختانه ديال ولد اختي انا اللي ربيته كان كيجي عندي الدار انا اللي مربيه. انت لا عارفه كتكون العائله داكشي كلشي كيكون مجموع. مشيت للدار ديال اختي صايب الحلوى داكشي ورجعت في حالتي لداري اللي هي داري. ملي رجعت اختي بوجا انا ناعسه جا دوك اليدين ديال الصاك اللي كنت كتعقل دوك السيكان ديال البلاستيك اللي كانوا قدام دوك اليدين فيهم بحال المشريطات كيكونوا حرشين كنتسوقوا بهم من السوق. شفت ديك اليد كانت طويله اختي بوجا ودارها ليا في عنقي وكيجر تبقات ليا ديك النحره من الراس للراس. فكري منه فاز كان حيت بقراص الناموسيه الكوكيده الناموسيه كان فيها الفاز ضربتو به ديك الضربه اللي ضربتو به توقفت جمعت الوقفه. قال لي تعاودي هادشي هذا تموتي بهذا المعنى هذا بهذا المعنى تعاودي هادشي هذا تموتي. لا غادي نمشي لعند اختي شديت راه اختي ما تعاود تشوف شنو دار ليا شنو دار ليا شنو دار ليا اختي بوجا. انا نتفاهم معاه بدات انا ونتفاهم معاه دار داكشي جا قال لي يلاه معايا خصني شي حوايج واخا انا غاديه معاك. مشى لصق فيا ولد اختي اللي باقي يلاه مختم بالدم ديالو مع الدخله ديال ديك الباب ديالي. الباب ديال الدرج الاول كيفتح الدار ديالي الفوقي بحال شكل البارطمات كيحل الباب ديالي كيعطيني نيت هاد الكرش. انا كنت حامله بتوام وما عارفاش عطاني على قدي وعطاني النيت ديال بصح وقال لي دابا الطاكسي اللي جاك يرجعك قودي بحال هكايا. هزيت ولد اختي ورجعت عند اختي. ملي رجعت عند اختي قلت لها شنو كاين قال صافي انا غنجيبو نعرضو العقاب انا نفهمو ولا الحكم ديال اختي دابا تقريبا 30 عام
اختي ما عمرها ما جات غضبانه للدار ديالنا. داكشي اللي قالت اختي وراجلها يعني هما موالين العقل، هو اللي كاين باقي الوقت الى هذا، اللي قالوه هما هو اللي كاين، حيت هما موالين العقل. ملي رجعت وصلت العشيه كملنا ديك الصداقه، كنجمع مع اختي الدار، وهما كلشي الفوقي وانا في الدار السفليه. بقى عليا ما خايزه هادشي هذا كلشي بقى فيك، انت بقيتي كيقول لي انت كتجمعي كتجمعي كيقول لي علاش ما كتجمعي في الدار ديالك، علاش ما كتفعليش. والمرحوم الله يرحمه خويا الصغير كان جالس في الباب وكيسمع. ملي جا غادي يضرب لي اختي بشرى، جا خويا الصغير الله يرحمه شد لي شاد صحابك كيقولوا ما عندها شي واحد، كيقول لك صحاب عندها خوك شنو انت كتضرب فيا اختي، وبقى هذيك الواحد اللي دافع عليا اختي بشرى. هذا هو الخو الوحيد اللي دافع عليها، للاسف مسكين مات انتحر. ما تبكيش اختي، ما كيسمعش التليفون، قربي هذا ما كيسمعوش الناس، قربي. كيشنق عليه وكيقول واش ما كتسحبش عندها الرجال، واش ما كتسحبش عندها الخوت، اللي جالس كدير ليها في هاد الحاله هادي. شنق عليه هبطو كاملين، واش كاين واش كاين، قالو جالس كيضرب لي اختي وجالس فيها، وهي كيقول له ما كنهرش عليه حتى الرد ما كتجاوبش الجواب، هو جالس كيكذب. بعد شدو ما خرجت خويا على برا، انا اختي شد خرج لي من الفوق باش بقيت ضربوا وياه. قال له غدا السوق، غدا ان شاء الله غتدينا ناكلو الكفته وغنتصالحو ونساو هادشي هذا، وتعطيها العهد على كتاب الله وتفعل وتراكم منه. قال له صافي واخا سي حميد جاتك. مشيت بحال اختي لداري. وصليني لهاد السيده، حنا نوصلك اختي، واخا كملي. كنت كنقلي الحوت، كي قليت داك الحوت اختي بشرى كيهز ديك المقله ورماها ليا على صدري، لا طبيبه حتى شي حاجه. بين فخادي ما عمر السموري ليا ما كانت عندي بين الفخاد، بحكم انني كنت صغيره ومزبطه وبيضه، طلعت كنشبه الوالده ديالي حيت حنايا شلوح. تحيه. شد القطبان اختي بشرى تيقول لي علاش بين فخادك فحال كواني منهم، لدرجه دابا ما بقيتش كنداوي راسي باش كنخلي راسي نكحال من تماكي باش ما يبانش داك الاثار ديال داك القويه. كواها من جهه الفرج ديالها خواتاتي. هادشي اللي كاين. دازت كان اقل يومين ناض ليا كيضرب فيا، انا صافي تسهرت كنغوت ما كاينش اللي يفكني اختي بشرى. ضربني ورجع مارس عليا ورجع ضربني ودخل يدوش. ديك الدخله اللي دخل يدوش بحكم ان كلشي مجموع في الدار عند اختي، قلت صافي شدت نفسي خصني ندوز الاب لشي واحد نقول له عتقني، كنحس براسي كنموت، كنحس براسي كنموت. الصوت شويه بعيد. كيخرج هو كيرجع سيدي واش كدير في التليفون، واش كدير في التليفون، ويهز اختي ويعطيني ديك العطيه اللي عطاني داز الاب للوالده ديالي. جات مسكينه كتجري، جات كتجري سمعت الصوت. هادي باش ضربك بقى، هادي باش غتفرقي، قالت لك القنب بيتها في الماء، القنب لواها وبيتها في الماء في السطل، وبقى كيضربها كيضرب حتى الجلده كطير. ملي كيضربها عامره بالماء كيضربها حتى الجلده، ملي دخل يدوش قتلها عصا، دخل يدوش خرجت باش هي المكالمه دازت على باش امها. كملي دابا كملي، واش انا عاقله. بلا ما تبكي اختي، بلا ما تبكي، الله يعطيك الصحه. اش هو باش انا ما قديتش نعاود بشي حوايج كنحاول نساهم المخيله ديالي، كنحاول نحيدهم. لا بوليس قال لك، لا بوليس انا غنقول لكم شنو لا بوليس، هي جايكم غتعاود لكم على البوليس، هي غتعاود لكم هي بفمها، انا ما غنقول والو. قال لك علاش ما مشاتش عند البوليس. زيدي صوتك، زيدي صوتك، راه صوتك ما كيتسمعش. حسنا الفتله ديال الضفار، الصوت الضفره ديال 3 الضفره ديال 3 فتل ديك القنبه وخشاها في الماء، ماتت ليله كامله. كيلا غات ليه تيقول لي جي نقول لك اجي، قلت له نعم. قال لي جلست على رجليه، هو جالس في وسط الداري وانا جالسه. كيهز ديك سميتها من الماء وكينزل عليا بها، كتطلع في بلاصه كتنبل، ولي عمرها تعرضت للعنف وعمرها ضربات.
كنلقى الباب اللي كتنزل لك على اللحم كيفاش كطلع كتهز معاها اللحم منبر بالحب الالوان، كتشوفي الالوان ديك البلاصه، كتشوفي الالوان. انا كنحاول نلخص اختي باش علاش ما بغيتش شحال حاجه ما بغيتش نعاودها، باش انا ضريت نفسانيه. اول دري العذاب الشديد نهار اللي خرجوني من عنده، خرجوني مهزوزه زي لومبيلونس قدام الكلينيكا حدا الدار. الدريه طيحت بواحد الواد الضربي فم الفوالده عندها مفتوحه ما خصهاش تتحرك نهائيا. زادني مي مشيت عند خصيك درتي سيرتيفيكا هنا ديال الطبيب نو باش مشيتي عند البوليس؟ درت فيك 45 يوم وهاد الوراق اللي باقا عندي دابا. علاش كنقول الا كبرت بنتي اللي ولدت معاه ما تقولياش علاش طلقتي من بعد، نخلي داكشي بالدليل قاطع بالتصاوري بشواهد طبية بالشكايات بكل شكاية بكل شي. ما مخبية شي حاجة ما مخبية والو. ملي خرجوني من عنده طاح ليا ترابي وبقات ليا البنيته في كرشي. كنقول ديك البنيه هي اللي غترجعني لعندو. والعقل ديال الصور اختي بوشرا بقيتي كضربي في كرشي كنعطيها في المغرب هذا رجعيني انت هذاك كنضرب بها باش تطيح، كنضرب بها باش تطيح. رغم انه هو ودخل الوالده راجل اختي ودخل امي والراجل اللي جوجني به خالو. شايديرو مشاو لعند دخل الوالده ديالي قالوا انت حيت كافر داكشي، قالوا انت اللي غتدخل وغترجع ليا فلانه، ترجع ليا كوثر. كوثر انا كنحماق عليها وكنبغيها، كوثر باقا صغيره وعاجباني. انا ما كنحسش براسي حتى كندير ليها داكشي. جات عندي امي كنقول لها الا رجعتيني ليه نقتل راسي، الا رجعتيني ليه تنقول لها نذبح راسي. كتقول لي امي لا بنيتي واش انا عاد نولد لك، واش انا عاد نجيب لك الدنيا صافي ما بغيتيش ترجعي له ما ترجعيلوش. مشيت للدار ديالنا اللي بقات اختي ولا اختي كيضغطوا عليا باش نرجع. نحنا درنا له الالتزام اختي بشرى، انا رجعت له حق ما عاودتليش. مشينا درنا الالتزام بانه ما عمره ما يزيد يضربني ولا يقرب ليا. والكوميساريه علاش ما نقبطوهش؟ علاش؟ شكرا رجاء حبيبتي. حيت اختي هو عنده المال ودافع الفلوس صحيحه وعييت ما نجري في ديك المدينه. الا بغيتيني نذكر حتى المدينه ما عنديش مشكل. لا بلا ما تذكري مدينه. شكرا كوثر حبيبتي، بلا ما تذكري مدينه بلاش. عييت ما نجري. مشيت لواحد الجمعيه كاينه تما كاين دفعت لهم الوراق وكلشي والو. ملي كتكون المعرفه راه غير باش نشرح شي حاجه للناس، ملي كتكون بنادم عنده المعرفه كيبقاش القانون. شكرا إزاي حبيبتي. ملي رجعت تما بيبقاو كيضربوا الوالده ودار لي الالتزام بعدم الضرب وعدم التعرض وعدم هادي. ورجعت ملي رجعت شد داكشي ديالو كيخشي فيا ما بقاوش كيخشي فيا في فمي من ورا، كيعاشرني من ورا كيدير ويخشي في فمي. مسارني كنردهم خرجت هربت بقيت معاه حتى ديت له الله في خاطر تصدق الحاجه يخرجني على فكره من خلقه يخرجني. ملي خرجني الرجل اللي شدوني اختي بشرى وليت من مورايا الطاكسي نيشان وهبطني لهذا واحد من الطاكسي مولف كيدينا ويجيب لك وهبطني. ملي كندخل الدار ديالنا كنقول لها كلمه وحده لامي غترجعني، كنقول لها نقتل راسي، غترجعوني غادي نقتل راسي. وليت معزوله في واحد، ما نهضر مع خوتي ما نهضر مع با ما نهضر مع حتى شي واحد. لدرجة خويا الصغير هذا الله يرحمه واليه بالرحمة تيجي كيبغي يضحك معايا ماشي حاجة اختي انا جبت لك الشوكولات، كيجيب داك الشوكولات ديال 10 ريال اللي كتشكيل ديال الحوته وديك كوجاكات وهذا تيقول لي انا جبت وحده ليا داك كوجاك كيفكرني بداك المنظر الجنسي فهمتيني. ديك الكريمه اللي كتكون في رسم الشوكولات كتفكرني في الماء ديالو كنتغير كنبغي نرد. هذه خاصها دعم نفسي هذه بعدا اولا. كيجي عندي با يهضر معايا تيقول لي
بنتي انا غير باكت ورسالت بابا انا يخليني بقاو معايا بحال هكا اختي بشرى، بقى معايا با، بقات معايا والدة، وهاد خويا الصغير هذا شويه بشويه وليت كنجلس معاه في الطابله، وليت من دا كيدور ليا الراجل باش يرجعني، هو اللي ما رجعلوش. نازلت على كلشي، ومن 2014 وداو معلقه في المحكمه حتى 2017 عاد شديت الطلاق ديالي. ما ديت منه لا حق لا باطل، بشواهد طبيه وكلشي، وانا المراه الاولى في حياته، ومورايا دابا بنتي دارت 7 سنين وما عمرو ما تزوج. شكرا انا حبيبتي، المراه شكرا. الوحيده في حياتي. وهاد الوقيته هادي كتلاقى مع خوتو اللي عندهم المعارف ووقفوا ضدي، كيقولوا لي لو كان عرفناك بنتي في الاول ما نخليوش تزوجي به، مع انهم وقفوا ضدي في المحكمه. وملي كنشوفوا بنتي دابا كيقول لكم كان عرفناك ما نخليوش تزوجي به، ما نخليوش. وراه حيدوه من الارمي يا خوتي، قالك جراو عليه من الارمي، ماشي جراو عليه، خرجوه قالت لي لا غوتريت داك النسبي ولا ما عرفت شنو، لحقاش لقاو عنده شي حاجه في الراس. ولكن للاسف عنده كملي مرض كملي. نفسي، عنده مرض نفسي. شكرا إيزان. عنده مرض نفسي. وحده عندها 16 عام، واحد عنده 50 عام. باش رجعت للدار ما نديرش عليك، انا بنتي يا ربي تسمح لي انت بنتي ستة. شكرا بنتي فافا نفرسها، كانت تفكرني به بسبابو. خرجت كنخدم، ملي خرجت كنخدم الرجال ما كنقرب ليهمش اختي بشرى، الرجال ما كنقرب ليهمش، واقفه مع الراجل بحال الراجل. وليدتني كتقول لي واش ما نسمي، نقول سميها انتي. تخيلي بنتك انت يلاه والدها كنعطيها درضع، كنشوف فيها ملي كانت كتزاد كنعقل كيشدني الوجه، كيقولوا لي دكتور فرني تقول يا ربي، كنقول لا ومين حبيبتي شكرا. ملي خرجت البنيه كنقول واش كتشبه له، ملي كانت كتشبه له قال ما تعطيوها ليا، هذه على رقبتي وربي شهد عليا. كنقول لهم الا كانت كتشبه له ما تعطيوها لي. كتقول هذيك الفرميله لا راها زوينه شحال زوينه بحال هكا شديها. يا ربي تسمح لي من بنتي، انا شحال من فرطها ما تجي ذنب، ولكن انا ما عندي حتى شي ذنب. انا تعقدت وهي كانت كتفكرني به، والحق دابا الحمد لله من وراها خرجت كنخدم. اختي واش ما نعاودش هذيك الفتره ديال اكادير وداكشي ولا نعاود عليها حتى فيها. لا بلا ما تعاودي، صافي غير كملي غير داكشي ديال هذا بلاش. تلاقيت بالثاني جلست واحد المده حتى 2000 مشات باش تخدم على بنيتها، مشات باش تخدم، تلاقات واحد ود الناس. كملي دابا. تلاقاني في واحد الدور، كان خويا الصغير ميت ليا، كان لا من خويا لا من الحضر الثاني. ملي تلاقيت معاه ايام يدور بيا في الحرام ما لقى مني بيت. واحد النهار كنطيح في البنك امريكا دابا ازماتيك. زيدي صوتك شويه بعيد، صوتك شويه بعيد. وقف معايا كيمشي معايا للطبيب. كتسمعني اختي؟ دابا كنسمعك. وقف معايا كيمشي معايا للطبيب، كيجي منا حتى ان الصراحه ديال الله ما يعني شفت انا ولد الناس. وقال لي معاه علاقه جنسيه، كذب على الله حرام. حملت منه بنتي، حملت منه بنيه. ملي حملت بديك البنيه في فتره ديال كورونا، واحد صاحبو مشينا كنجراو على العقد، والديه ما بقاش، انا والديه ما كانوش كيعرفوا هادشي هذا، والديه هو ما كانوش كيعرفوا. مشينا اختي بشرى باش نديروا العقد، قالوا صاحبو انا كنعرف واحد من العقاد ديك المسائل، واخا كورونا تجوجو يكون كلشي عندكم قادت. خلصنا 5000 درهم. خلصنا 5000 درهم. الصوت سمعي الصوت شويه، راه الصوت بعيد ما كيسمعوكش الناس. هاد الوقيته كيف حالي كان في الاول، هضري. شوف اختي بوشا باش ما يتهجم عليا حتى شي واحد ويجي يقول لي ولدتي في الحرام ولا هذا، دوك راه بناتي، ولا يقول لي شي كلمه ما شو كتحكموش انا بنادم. هادشي اللي قلت لك اختي بوشا اكثر من جمال. ولا حتى شي واحد لا كملي، حتى واحد ما هضر عليك، كلشي كيقول لك مسكينه، كلشي كيدير، حتى واحد ما هضر عليك خايب. انت اللي فيك كافيك. كملي صوتك شويه، قربي صوتك. ملي حملت بالبنيه مشينا عندك العباد، قال لي صافي عندكم العقد، عندكم كلشي في الوقيته ديال كورونا. صافي عاد بالي انا رجوجه
كانت عندي شي بركه، درت واحد ما نص بقريات مع كورونا، خسرت كلشي شويه وليت في البيع والشراء. السيد اللي كان حنين وظريف وصغير وما عمره ما جرب العيالات، وانا اول مرة عنده تكلم عليا تكلم بغفرة. الصوت ديالك بعيد شويه. تقلب عليا. شكون اللي تقلب عليك؟ الراجل. الراجل الثاني. وفي الاخر اش غتكتشفي؟ بان هذاك ما ضرب بك لا قاعد لا والو، لان هذاك العدول غير نصاب. هضري بالجهد، هضري بالجهد باش الناس يسمعوك. الله يعطيك السر، الصوت ديالك ما عرفت مالو كيبعد شويه. دابا اوكي، دابا مزيان، يلا كملي هكا مزيان دابا. الراجل الثاني اكتشفت بعد مده ديال انني انا وياه المده ديال 4 سنين. اي بقيت غادي نكتشف بان انا ما عندي لا عقد لا والو، تجرت معاه 3 ديال البنيات ومشى ليا كلشي ونصب عليا، ولكن طلب مني مسامحه كيقول البنات بناتي باش نلخص. انا عندي معاه 3 ديال البنات كني باغي غير الشرع. عندها معاه 3 البنات، ولكن ما غتكتشف هذا الشيء حتى من بعد، بان ملي يقولوا لها جيبي عقد الزواج غتلقى بان هذاك العقد الزواج داك خاينه اللي تفلى عليها وعلى الراجل، ماشي الراجل تفلى عليها. هذاك خاينه اللي كتب ليهم مع كذاب، ماشي عدول. يعني هي عاشت مع السيد 4 سنين بلا عقد. كملي. كثرة الهم كتضحك. المهم انا غادي نكمل انا شويه من عندي، لحقاش هي دابا كتبكي. تعرفت على هذا الولد، قالت غادي نخدم. بقى هو دائما تيتبعها هي ما بغاتش مسكينه دير، كثرت كتخاف من الرجال على داكشي اللي دوز عليها الاول. هذا قريب ليها في السن. بقى تابع واحد النهار كانت مرضت ووقف معاها في المرض ديالها، زوها السبيطار، هي اللي لقاتو في جنبها. فعلا ملي شافته وقف معاها في جنبها بقات عاد شويه كتروم ليه، ولكن قالت له بالحلال. كانت وقيته كورونا، قالوا كلشي ساد العدول. راه كاين واحد صاحبي كنعرفو عطاه 100,000 ريال كتب لهم العقد، وهذاك ماشي عدول، هذاك خدا فليسات وضربها لجيبو. 4 سنين وهي مزوجه بلا عقد، ولدت معاه البنيه الاولى وجوج تويميين. ياك هكا ياك. لكن هذاك الولد كان معقول في الاول، كان دارت مشروع ولا كيتمشى ليهم، دازت مزيان الامور هانيه وداكشي. من بعد تلاقى مع رفقه السوء، ضرب ليها في المشروع، صاط ليها في كل شيء، ولا كيحرق الناس وما عرفت شنو كيدير. تجاو قبروا عليه. صدقت هي مع 3 البنات وعاد البنت اللي مع امها مع الراجل الاول، هي 4. هذه هي القصه ديال اختنا. السيد حكموا عليه ما عرف شحال. مني جات هي قالوا لها جيبي لنا عقد ياك البوليس اللي قال لك جيبي لنا العقد، بان مني مشات كتقلب بان داك العقد ما مديور لا عقد لا والو، هذاك غير واحد زور. وهي دابا عاوتاني للمره الثانيه من الزهر اللي فاديش عارفه عمرها 29 عام، بقات فيا مسكينه كلشي. لا هو راه قال لها طلب منها مسامحه. هذا الراجل الثاني طلب منها مسامحه، سمحي لي غلطت في حقك وتلاقيت مع رفقه السوء وضربت لك طايب وخضر. كانت مشات هي عند تشوف بنيتها وتشوف امها، وزت بنيتها ومشات، وهو بقى كيضرب ليها بديك الشيء اللي دار داك المشروع، كيسل ويدق مع تعاطى لكل شيء، ولاو يحرقوا الناس ولا يتهزوهم. راكم عارفين كيتعاطى لاي حاجه. حتى جاو البوليس راه غير خيو، تبارك الله البوليس ديالنا غير خيو تهزوه مقبر. وهي دابا راه بقات بين 3 البنات وجوج تويميين باقيين بز. والبنت عاد اللي عايشه مع امها في المغرب عندها 7 سنين. شحال عندها البنت الكبيره اللي والده مع الراجل الاول؟ 7 سنين. والبنت الثانيه شحال عندها؟ شحال عند البنت؟ عندها 2 عام. والتوام شحال عندهم؟ عندهم 8 شهور. اوغوزمون البنت الكبيره عايشه مع وهي باقا عايشه في ديك المدينه، مره تخدم مره لا. قالت لك كنت بداك المشروع كان غادي مزيان، لكن هو هرسني الراجل الثاني من تعاطى رفقه السوء وتعاطى. هذا مشيت غير باش نطلع على امي ونجلس معاها شويه يعني انا وبنياتي. ساعه جيت لقيته ضرب ليا كل شيء وتعاطى لداك الشيء حتى جاو قبروه واحد النهار البوليس. هذه هي العيشه ديالها، هذه هي حكايتها. وانتم عارفين دابا 3 البنات شكون هذا اللي غيخدمها وشكون اللي غادي يدير.
انا تعاطفت معاها وبكيت معاها. للاسف الشديد خوها كانوا تعيطوا لاخوها اللي كان حنين فيها واللي جا منها، حتى عيطوا لها قالوا لها انتحر خوها مسكين، هذاك هو اللي كان حنين وهذاك هو اللي تصدمت. وهاد البنت هذه راه محتاجه دعم نفسي وعاد دعم مادي، وهادشي اللي كاين. هي ما طلبتش مساعده مع عاودة حكايتها، ولكن حنا اللي كنشوفوا ظروفها. ربي، هذه هي القصه ديال هاد السيده. يعني ماشي جات صيفطت لي الدلائل، صيفطت لي التصاور ديال الراجل الاول مهزوزه في العماريه، والراجل قدو قداش قدو سخط الله قد الغول. شفتو انايا مصيفطه لي تصاور فيديو، مصيفطه لي تصاور ديال الحريق ديالها النهار اللي حرقها ما بين الفرج ديالها، حرقها ما بين هنا. الراجل الاول، الراجل الثاني ما كانش كيعنفها، ولكن هادشي اللي كتب الله تعاطى لداكشي حتى مشى فيها. اللي غيخدم على بنياته ما كاينش. وهذه هي قصه اختنا، وانتوما تحكموا. هذه عبره لكم اخوتي خواتاتي، الاباء والامهات اللي كيبيعوا وليداتهم بنياتهم باقي صغار. واش السيد عارفه عنده 50 عام ومجوجين لوحد؟ علاش؟ لانه كان في لارمي، كان اجودان وعنده الدار على 3 طاج ومفرشه ومأتة وهكا وبطروبيلته وحاج. كي درتوا ليها يا خوتي؟ يكون عنده تا 100 دار. انتم ما عرفتوا شنو عندو معاه في عقله. وعلاش خرج هذا بالتقاعد النسبي؟ علاش؟ خاصكم تضربوها في راسكم. ما نبيعوش بنتي، ما نبيعش بناتي. شكون اللي مشات فيها؟ هاد البنت هذه اللي دمرت، يلاه عندها 29 عام دابا، لكن للاسف بحال اللي عندها دابا عندها 50 عام. سيده مدمره نفسانيا وماديا. هذه هي القصه ديالها. الثاني ملي مشات باش تخدم على ديك البنت، قالت لك البنت انا ما كنحملهاش بكثره، كتفكرني في الراجل اش دوز عليا العنف، بيتها في الدروج. الجيران ما عندهمش القدر يفكوها، كيقول لهم اللي جافك مع هو عنده كلمه في ديك المدينه، خوتو لاباس عليه هو لاباس عليه، اللي جافكها غندير بان طايح مع مرتي. وكل واحد داخل سوق راسو يقتل فيها حتى يعيا. ملي كتعيط الراجل اختها ويلي بركه من الفشوش الخاوي، بركه من هادي، فوقتاش عاقوا به. كانت هي كتعاودهم تيقولوا ما بغاتوش، كتكذب. فوقتاش عرفوه على حقيقته؟ حتى الليله اللي كانت جات صونت بالتليفون خارج باش ضربها بداك القنب اللي فازقه ودمايتها كتشرول. الام سمعت الغوت ديالها، جات تجري، شدت الطاكسي، جات لعند راجل اختها. ملي دخلوا هو شاد عليهم الباب وهما كيفرعوا الباب، هو شاد عليهم الباب وهو كيفرعوا الباب، تفرعوا الباب. ملي تخرج الاختها عاد تاكد بعينيه، كانوا في الاول. وعاد ورات عاد شافوها عريانه كلها. راجل اختها بقى كيقول عدو بالله شافها محروقه، عاد شاف كل شيء، عاد طيق. هذا هو نهايه الزواج اللي هو كيزوجوا بناتهم. عندو الدار حقه في اوروبا عنده 60 عام، تزوجي به بنتك عندها 16 عام. اتقوا الله اخوتي، اتقوا الله. هذه هي قصتها. هي دابا عندها 29 عام، وهي شوف الزوج ديالها دابا هي بناتها. واش بغيتوا تساعدوا معها اخوتي؟ تقول لكم النيميرو ديالها تساعدوا معها. دابا عاودت لكم قصتها من اول حتى الاخر، لان حست براسها. والبارح عيطت ليا، صيفطت ليا فوكالات شحال هادي، وحتى البارحه قريتهم وانا نصوني ليها. ملي سمعت الفوكالات ديالها تألمت. هاد السيده فال بغيناكم تساعدوا معها على وجه بنياتها وعلى وجهها هي اللي دمرت حياتها. فين عايشه حاليا؟ انت فين عايشه دابا حاليا؟ جو بو لي ايدي. هادو بزاف اللي قالك بغينا نعاونوها فينانسييرمون. ولكن ملي كتمشي بنتي كبيره ولا ولادي كيمشيو عند الوالده ديالي كنقول لها انا غنجوجوها ولادي، انا هو عنده 2 ديال البنات. انا ما نذكرش سنين بنتي كبيره، علاش حكت لي الوحيده اللي غتقول لك شكون اللي كيقول غيجوجهم الولاد؟ ما فهمتكش انايا، ملحقاش الهضره ما كتسمعش بزاف. شكون؟ اختي مثلا باش تهضر تيقول لك ولادي غنجوجهم لبناتك. شكرا نورا، شكرا. تيقول ولادي غنجوج. لا خويا قول لي بقى عليا في التقار، قول له انت تسببتي لي، راجل اختك هو اللي تسبب لك، لحقاش باك وامك دراوش كيسمعوا راجل اختك لانها مجوج باختك الكبيره ب 30 عام ديال الجواج، وراجل اختك خرج مزيان. واش هو غادي يحكم حتى على خالو مزعزع جايب لكم حمق بوراقيه؟ شنو هذا الشيء؟ دابا عندي بنتي الكبيره راجله في الحبس اخوتي، راجله في الحبس، راجله الثاني وما عندهاش العقد. دايره الحاله مدنيه، دايره الحاله مدنيه. كبيره بنتي كبيره عندها كلشي. هادو لا، هادو غير الكبيره اللي عندها الحاله مدنيه. البنات هادو لا، العقد ما كاين. العقد كذب عليهم شي واحد قال لكم.
دابا ما كتخدميش، فين ساكنه؟ ساكنه في شي مدينه دابا نتيا؟ كاريه شنو؟ كاريه. اختي تقدري تقولي نمرتك؟ غنقول اللي بغيت تساعد معاها بلاتي نشوف النمره ديالك انا غنشوفها. 00212 6 19 28 54 47. عافاكم لما تساعدوا معاها اللي عندها البنيات هذه، عافاكم شريو الجنه ديالكم اخوتي. 00212 خاصها دير تبوت الزوجيه، خاصك ديري تبوت الزوجيه، كون عاد درتي تبوت الزوجيه باش ديري اون فرونسي. 00212 61 92 85 44 7. 00212 6 19 28 54 47. 00212 6 19 28 54 47. شكرا بالمريم حبيبتي، شكرا لكم اخوتي. هذه هي النمره، هذه ام البنات، هذه ام البنات اخويا لبنى لولو، هذه هي ام البنات. ام البنات صيفطت لي فوكالات، بلاتي بقاي معايا، صيفطت لي فوكالات سمعت عاد قصتها من مدى وجديد، وانا اللي عيطت ليها، ماشي لحقاش طلعات ولادي، لان كاين شي بعض الناس اللي ظلموها. حنا ماشي كنقول، حنا هنا ماشي كنحكموا على الناس ولادي، ولكن بنادم اللي كيعاود لك قصته الحقيقيه ماشي غتطلع هي الحاجه الوحيده اللي دارت انها طلعت وبقات كتعرض انا عندي 3 بنات محتاجه. لا، خص تعاودي قصتك. ما عرفت شحال ما دخلتش عندي، حتى واحد النهار قالت لي محتاجه نخوي عليك قلبي، دخلت وانا عاد سمعت ميساجات، من شحال هادي ما سمعت ميساجاتها وما سمعت مكالماتها، ما كنتش كنجاوب لان عندي بزاف قصص، عندي بزاف المكالمات. سمعت الفوكالات ديالها شوكيت، فوكالات كيشطرا ليها كيفاش تزوجت بالراجل الاول وكيفاش دارت الثاني وكيفاش تولدت معاه البنات. شكرا عبد الرحمن، شكرا. عاد وانا نتشوكا ملي كيعاود لك بنادم قصته وتيصيفط لك دلائل، راه ماشي هي ملي كيطلع ويعرض عليك انا محتاج عندي بنت عندي جوج، هذه وراه بطبيعه الحال اي واحد راه يقدر، لان النصابه ما خلاو الناس ما يقولوا، النصابه ما خلاوش، لان كاين النصابه اللي كيكذبوا وكيجيو كيبقاو يعاودوا، اما ملي كتجي تعاودي قصتك وتصيفطي ليا دلائل حاجه اخرى. هذه ملي صيفطت ليا التصويره ديال راجلها الاول بالفيديو ديال العماريه، ملي صيفطت ليا لحمها كيفاش محروق، ملي صيفطت ليا وشت الدلائل، صافي هنا انايا طبيعه الحال غنتيقها. علاش ما نتيقاش؟ وكتقول لي ديري معايا فيديو، كاين ما اكثر من هذا الشيء؟ بارك. يعني هاد السيده ما عندناش نديرو. فين ساكنه؟ كيسولوك الناس واش تقدري تقولي ولا باغا فين ساكنه بالضبط دابا؟ انا ساكنه في اتجاه القواسم، في اتجاه حدا جنان، حدا الجنانات في طنجة، قريب اللي شادن على طنجة. ها شنو ها؟ ما سمعتش مزيان. سنانه ولا سمانه ولا ما شنو قولي؟ ما كنسمعوكش مزيان، هضري بجهد. ديك مسنانه، انا قريبه لمسنانه، انا ما نقدرش نعطي العنوان ديالي. لا ما تعطيش، لا ما تعطيش. مسنانه، قريبه مسنانه. مواجي سونتي مسكينه ام البنات. انا عارفه مريم لان انت اول وحده تعاونتي معاها. مريم حبيبتي، مريم ميلو قلبك حنين، وانا هاد السيده كنتيقها بقلبي. هاد السيده انا متعاطفه معاها، هاد السيده توشاتني وسيختو ملي سمعت قصتها واش دار فيها السيد وتصاور والفيديو اللي شفت، ضحكوا عليا ولا قعدوا. انا هاد السيده متيقاها بقلبي. انا مسنانه طنجه والله ما ندوزك، هذه كوثر الله معاها. اللي بغيت تساعد معاها ما كاينش ما اكثر من قصتها عاودتها لكم. اللي بغيت تساعد معاها الله يحفظكم وشريو اخرتكم، شريو جنتكم، الله يجازيكم بخير. صدقه على وجه دوك البنيات.
وعاد هي براسها راه باقا صغيره حتى هي تحطمت ب 16 عام راه تحطمت. انا شوف اختي بشرى انا ماشي نكذب عليك، نقول غير واحد الكلمه الله يرحم والديك. الناس اللي كيقولوا واش ما كاينش الخدمه، شكرا انا بن دابا مريم. كاع نخلي 3 ديال البنات نخرج نخدم، انا كنمشي نخدم نمشي ندير الميناج على 150 درهم اولا 200 درهم اولا حتى 100 درهم وكنجيب الجري، وخاصني نجيب الجري، خاصني ندوز الميناج ونجيب الجري، علاش باش ما نخليش بناتي بوحديتهم. ديك 200 درهم ولا 150 درهم كنعطي منها 50 درهم للمرا اللي كنخليها مع ولادي. شحال من واحد كيقول انا عندي، شوف اختي بشرى ربي شاهد عليا، مشيت للبنك باش نلف، مشيت للخروج الصغرى خصني نوقف على رجليا، انا ماشي شي وحده اللي جالسه. قالت لي كنعرف نطيب، كنعرف ندير الملوي، كنعرف ندير بطبوط، كانت كتخدم في اوطيلات مخيرين. انا كنت كنضرب في الصحيح، انا خدامه بدراعي، انا دايره لاكارت فيزيت، انا كويزيني، انا كنطيب في المناسبات في العراسات وي دريتي ياك ومخلي كيف عنده تولي يجي معايا رجلي برجلو ويدور معايا ويسيق. انا متيقاك اختي، انا بعدا عليا انا متيقاك. انا مصدقه. ما كاينش والله هاد الناس راه ما كاينش الخدمه، انا ما نقدرش نخلي ولادي، ما نقدرش نخلي بناتي، انا كنفضل نخدم من الدار، كاريه بالغلائيه، ما نقدرش نبدل السكنه اللي عايش في طنجه وعارف طنجه كيفاش دايره، ملي تبغي تكري خاصك شهر الفندق والشهر ديال الكرا وتكون المكانه الماء والضو ديالك تطلعيها من جديد، وعاد شنو عاد عطي السمسار. كنقول انا ملي ما دخلت الصيفيه ونزيد نخدم ونزيد نتحرك، الله يرحم بكم الوالدين ما تعطينيش الفلوس. شي اللي مثلا يجي عندي يقول لي كوثر هاي الكروسه وهاي السلعه وديري وراق لبناتك هما الاولين. اسمعيني ديري وراق لبناتك حتى هما، ما يمكنش تخليهم بلا وراق، راه بناتك خصهم من بعد يقراو من بعد هادي. وعندها جوج بنيات هادو التوام خرجوا مراد، خرجت وحده فيهم عندها القلب والاخرى شنو عندها بجوج مراد. عندها ديك عندها ديك العظم ديال المدخل ديالها ما كتنفسش، ودوك العروقه كيحتاجوا دوك الحصص ديال الترويض اختي بشرى، وقسما بالله العلي العظيم راه 27 ريال الحصه، قسما بالله وهذا النهار منقوص من عمري راه 24 ريال الحصه. وحده عندي صلاب عليها دابا دارت ديك 8 ديك 7 كيلو ونص ولي 8 كيلو، والاخرى شنطه فيها خاصها دير مشروع. رجاء ما كرهاش هاد الهضره، راه قلت لها شحال هادي، قلت لها ديري مشروع، خاصها دير شي مشروع لا عاونوها الناس، دير مشاريع وتقابل ودير وريقات البنات، راه خصهم واحد الوقت خصهم يدخلوا يقراو فعلا. كنمشي عند شي محاميه كتقول لي 40,000 ريال باش نشد لك الدعوه، 50,000 ريال باش نشد لك الدعوه، لا نجيب انايا بنت كتعامل مع الحليب ومع الكوش ومع الكره. ما نكذبش عليك انا خاصني الخدمه، هاد الناس المغاربه اخوتي، انا خاصني خدمه اللي نبدا نوقف على رجليا، ولو لقى اللي غيسلفني والله اختي واش غترد له فلوسه، والله اختي واش غترد لي فلوسه، خاصني لا الضمانه يقول لي فلانه وقفي على رجليك ها باش تحركي يا بنتي ها باش توقفي، واذا لقيتوني في هاد التيك توك هذا تسقوا عليا وديروا اللي يعجبكم. انا خاصني نخدم انا خاصني نخدم بقاو ليها الجمعيات. يلا بيدك امي يلا. واه مسكينه، انا بعدا شفاتني على داكشي اللي داز عليها، شفاتني انا صحيح. صعيبه الحاله المدنيه، حاله مدنيه. ريبيتي لو نيميرو بلاتي نقول نمرتك بلاتي. النمره ديالها 00 212 61 92 85 44 7 00 212 6 19 28 54 47. هذه النمره ديالها خوتي، هذه هي النمره ديالها. اهلا اسامه 00 212 6 19 28 54 47. هذه هي النمره، كنتمنى تعاونوا معاها. الوراق ضروري، قال لك الناس كلهم الوراق ضروري. هذه هي اللي السيد ماشي انا برا، وشحال واحد يعجبني كيقول لي علاش ما سمحتيش فيه، وانا كيفاش باقا نحتاج عليه، باقا محتاجه على بالي الحمد لله ربي وما لا تقول العائله ديالو كيقول هذيك مرتي مرحبا اسامه. كوثر ما
كوثر اللي بغى يتساعد معاها قال لك نديروا لها شي مشروع